مرحبا أعزائي طلاب الصف الرابع، درسنا هو الماء في الطبيعة. هل تستطيع العيش عزيزي الطالب بدون ماء؟ وما أهمية الماء؟ سوف أبدأ بالآية الكريمة. قال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. على الرغم من أن الماء من الموارد الغير حية في الطبيعة، إذن يعتبر الماء مورد غير حي، إلا أن كل الموارد الطبيعية الحية على اختلافها تعتمد تماما في وجودها على الماء. الموارد الطبيعية الحية هي الكائنات الحية، الحيوانات والنباتات، وأيضا الإنسان يعتمد في وجوده وفي حياته على الماء. فكيف يتوزع الماء على سطح الكرة الأرضية؟ وما الفرق بين الأنهار ومياه البحار والمحيطات؟ سوف نجيب عن هذه الأسئلة بعد شرحنا للدرس. سوف نتعرف على دورة الماء في الطبيعة. تسمى حركة الماء في الطبيعة والعمليات التي يمر بها الماء دورة الماء في الطبيعة. إذن تعريف دورة الماء في الطبيعة هي حركة الماء في الطبيعة والعمليات التي يمر بها الماء. ادرس الشكل الآتي ثم أناقش زملائي في إجابة الأسئلة التالية. الشكل يمثل أعزائي الطلبة دورة الماء في الطبيعة. تتبخر مياه من سطح البحار بسبب ارتفاع درجة حرارة الماء من أشعة الشمس التي تسقط على البحار، فتتحول من حال السائلة إلى الغازية وتتبخر. عندما تتبخر تصعد بخار الماء إلى طبقات الجو العليا. في طبقات الجو العليا الحرارة تنخفض فيتكاثف بخار الماء ويعود إلى الحالة السائلة، يتكاثف على شكل غيوم. تنقل الرياح هذه الغيوم التي تكاثفت وتكونت في طبقات الجو العليا إلى اليابسة وإلى مناطق أخرى، ثم تهطل في فصل الشتاء الأمطار، وتهطل الغيوم على شكل ثلج كما هو ملاحظ في الشكل، ومطر، وأيضا برد. عندما تسقط المياه تنتقل، ممكن يحدث لها جريان سطحي فوق سطح الأرض تشكل الأنهار، ممكن النباتات تستفيد منها، وممكن هذه المياه الهاطلة تتسرب إلى باطن الأرض فتصبح مياه جوفية، وعندما تتسرب إلى باطن الأرض يمكن أن تعود إلى البحار. أما إذا حدث لها جريان سطحي ممكن جزء منها تستفيد منه النباتات، تسقي النباتات أو يستفيد منه الإنسان، وجزء برجع إلى البحار. ومن ثم تعود دورة المياه، تتبخر المياه في البحار وتستمر دورة المياه في الطبيعة خلال السنة ولا تنقطع دورة المياه، فاللي تسمى دورة لأنها مستمرة على مدار السنة ولا تتوقف. سوف نقرأ الأسئلة. للهطل أشكال مختلفة. أحدد شكل الهطل في ألف وباء. شكل الهطل في ألف هو مطر، وفي باء هو ثلج. تسمى أماكن تجمع الماء على سطح الأرض المسطحات المائية. إذا تعريف المسطحات المائية هي أماكن تجمع الماء على سطح الأرض. أسمي المسطحات المائية التي أشاهدها في الشكل. لدينا البحر والنهر. هل لاحظت أن جزءا من الماء في جيم قد تسرب عبر طبقات التربة والصخور إلى باطن الأرض؟ ماذا تسمى هذه المياه؟ هنا نلاحظ أنها تسربت وتسمى مياه جوفية. ماذا تسمى العملية د؟ العملية د اللي هي تبخر المياه أعزائي الطلبة من سطح البحر، التبخر، عملية التبخر. فإذا لاحظنا دورة المياه، تتبخر المياه ثم تتكاثف وتهطل ويحدث لها جريان سطحي ويمكن أن تعود إلى البحر وترجع بالتبخر مرة أخرى. سوف أنتقل إلى الصفحة 57. للهطل أشكال مختلفة: مطر وثلج وبرد. إذا هناك 3 أشكال للهطل. ثم يتجمع المطر في البحار والمحيطات والأنهار على سطح الأرض ليكون المياه السطحية. إذا المياه السطحية هي المياه الموجودة فوق سطح الأرض التي نستطيع رؤيتها، وتتجمع المياه السطحية في البحار وفي المحيطات وفي الأنهار. يتسرب جزء من ماء المطر عبر التربة والصخور إلى باطن الأرض ليكون المياه الجوفية. إذا المياه الجوفية هي المياه الموجودة في باطن الأرض.
ما الفرق بين مياه البحار ومياه الأنهار؟ مياه البحار مالحة ومياه الأنهار عذبة. تختلف مياه المسطحات المائية من حيث مكوناتها، إذ أن مياه الأنهار عذبة ومياه البحار والمحيطات مالحة. مستعينا بمجسم الكرة الأرضية أقارن بين كمية الماء المالح والماء العذب في الطبيعة. طبعا نعلم أن مياه المحيطات والبحار تشكل 70% من سطح الكرة الأرضية، أما مياه الأنهار فهي نسبتها في الكرة الأرضية قليلة جدا. إذا كمية المياه المالحة أكبر بكثير من كمية المياه العذبة في الطبيعة. يشرب الإنسان المياه التي تحتوي على كميات قليلة من الملح. إذا ماذا تعلمنا أعزائي الطلبة في درس اليوم؟ تتوزع المياه على سطح الأرض إلى مياه سطحية ومياه جوفية. الماء في الطبيعة إما ماء مالح أو ماء عذب. تسمى حركة المياه في الطبيعة والعمليات التي تمر بها دورة المياه في الطبيعة. وشكرا لكم أعزائي الطلبة.